ارقى الزبائن قاعد يتوفرون عندي وقاعد يحتارون ايش ياخذون من الموديلات المتوفرة عندي، يطبون يحتارون. زبونتنا من منطقة الشورى ومحافظة كركوك، اهلنا وناسنا. زبونتنا ذوقها كلش حلو، اخذت تخم ملوي ومحبس على يديها، كلش حلو. هذا يسموه كارتير، يجي حلقات، حلقة بنص حلقه، حلقة فيها شذر، حلقة تكون ساده، كلش حلو. قاعد على يديها وياها الحلقة مالتها، وهي تلبس حجم 9، سوينا لها محبس حجم 9. الصياغة مالته كلش حلو. شوفوا الموديل مالته والشغل البطن مالته. هذا الحلقة مالتها همتين نفس الشغل، مسوي لك تخم set كامل تلبسيه بايديك، وتخيلي هذا شلون حلو على ايديك. وبالعافيه على الست وبالعافيه على ذوقك. انتم همتين اذا حابين تحجزون هيك موديلات ويعجبكم هيك اشكال وهيك شغل، تقدرون تحجزون او تقدرون تزوروني. اذا حابين تحجزون راسلوني على الواتساب، توصيل موجود بباب البيت، رقمي موجود بال bio او على الانستغرام، اسم الانستغرام موجود بال bio. هاي الفاتورة مالتك عيني ست، وبالعافيه عليك تتهنين.